ما عنديش تفاصيل، ما عنديش حاجة رسميه، داكشي علاش ما تكلمتش عليها اليوم في برنامجي من الصباح. سقت اخبار كيف الجميع على انترنت على داكشي اللي وقع لسعد. ما عنديش حاجة رسميه، ما هضرت معاه، ما تكلمت معاه، ما تكلمت مع الناس اللي معاه لا والو. في هاد المواضيع خاص الواحد داكشي اللي سمعنا يكون غير بشويه، ما تزربش. الحاجة الوحيده، البارح والله شاد عليا الا سقت الاخبار تاكدت منها، كنت كناكل مشات لي الشهيه، حبست الماكله، واليوم بالليل ما نعستش مزيان صراحه، حيت ما يستاهلش هادشي، وحيت انا عارف جوج حوايج، على ان شاء الله هادشي كامل غادي يتسالى بالزربه وبلا ما نبقى بعد النجاح عموما. هادشي غيتسالى بالزربه وغادي يكون بخير، وان شاء الله السعد غادي يدير ال concert ديالو في فرنسا وتدوز امور بخير، والسعد قوي. هادشي في الحياة الفنان كيكون ما نزربوش، ما كاينش حاجة رسميه، هو ما قال والو، الناس اللي خدامين معاه ما قال والو، donc ما نزربوش لحد الساعة هادشي كامل هضره، ما نزربوش، والله يصوب لي الامور وان شاء الله غادي يكون بخير على خير. ما حد الواحد ما كانش مع الواحد، ما كنتيش معاه، ما عشتيش معاه، ما عندك كي. دابا كنسمعوا الاخبار، الاخبار حنا سامعينها هي كاينه وكلشي كتب عليها، حيت الاخبار تعرفات، اشاعات ماشي اشاعات، شنو واقع دابا نعرفوا. انا الحاجة الوحيدة هو انه الله يصوب لي الامور، الله يدير لي شي تاويل الخير. مازال ما قدرتش نتصل به، مازال ما قدرتش نتكلم معاه، الله يصوب لي الامور. ان شاء الله يكون خير. انا بغيت نتكلم عليها حيت قلت لك ما كاين حتى شي حاجة رسميه، ما كاينش حاجة رسميه، ما كاينش حاجة رسمية هاد الساعة. الله يصوب لي الامور وان شاء الله غادي يكون هذا الشيء كامل غادي يكمل زوين صافي. حاجة مهمة هو انه الصاحب هو صاحب الشده، وال fan هو ال fan ديال الشده، وما نمشيوش بعيد وما نبقاوش. السيد راه باينة فيه كيفاش داير، هو كيفاش كيتعامل راه باينة فيه، فهمتي؟ راه باينة سيماهم لا ماشي كنعرفوا سيماهم على وجوههم، صافي معروف باينة فيه وجوه، حنين زوين غزال دري زوين صافي. ما نزربوش، الله يصوب لي الامور وان شاء الله غادي يكون الخير. ان شاء الله القصة غتكمل بخير وعلى خير، وغادي يدير concert ديالو نهار السبت ان شاء الله وكل شيء بخير.